اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عالسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. إن شاء الله تكونوا كلكم بخير يا رب. اليوم باش نعملوا مع بعضنا مقرونة، مش كيما المقرونة متاعنا كيما العادة حمراء، هذه مقرونة بالقرع الأخضر والمعدنوس وثوم وبصل والقرين هذاك التونسي، الفلفل الأحمر المكوش. حاسيلو تبعوا معنا هذه المكونات توا باش نحطهم نرحيهم ومن بعد نوريكم الباقي. هاكم حطيتهم توا باش نرحيهم وخليت الكعبة هذه توا نوريكم ايش باش نعمل لهم بعد. لهنا باش نحط شوية زيت زيتونة دوبة مش برشا هكا، بسم الله. تو نرجعوا لهذه، شوفوا شنو باش نعملوا فيها. هكا قصيناها وباش نحطوها مع الخليط هذاك اللي رحيناه، باش وقت اللي نجو ناكلوا المقرونه نتاعنا نحسوا بالقراعه، يعني مش كيف الاخر مرحي. ونكملوا نحطوا الخليط هذا اللي رحيناه في الطنجرة ونفوحوا ونحطوا على الغاز. هاكا لهنا حاطينهم في الطنجرة. تو نحطوا الملح، شوية كركم مش برشا، شوية تابل وكروية وفلفل أكحل، بسم الله. ونحطوا الزيت متاعنا هكا، بسم الله. نحركوهم ونزيدوهم الماء ونحطو على الغاز. تو باش نزيدوها هذاك الوحدة متاعنا اللي رحينا فيها، الماكينة اللي رحينا فيها، زدناها شوية ماء باش نهبطو اللي قعد هكا. لهنا نزيدها شوية رند، ورقة رند هاك 3، حطيت لها الماء هكا يكفيها هكا باش نخليها توا تطيب على روحها. نغطيها ونخليها تطيب، وكل مرة نتفقد ونحركوها. هنا حطينا الماء للمقرونة وكسخون باش نصب المقرونة هكا، نحط الملح متاعنا، هذا الملح، ونخلوها تطيب. ولهنا المقرونة متاعنا طابت توا باش نصفيوها. توا صفيناها باش نصبوا عليها الصوص متاعنا اللي عملناه، بسم الله. توها نصب شوية ونخلط. ولهنا تو بعد ما خلطتها باش نحط عليها الفرماج، وهذا جرانا بادانا، الفرماج اللي عندكم تنجموا تحطوه، يعني باش نعملوه. نحكو تو بالوحدة ونوريكم. بالنسبة للفرماج هاكا حضر، وحطوا الكمية اللي تحبوا عليها. وهذا هو صحن مقرونتنا، لكم حرية التزيين. أنا هكا من فوق حطيت عليه شوية معدنوس، وزدت عليه جرانا بادانا الفرماجو. من ودكم ومن شهيكم، الريحة ما نحكي لكمش، جربوه تحصلوا.